السلام عليكم. وصلتني ماكينة اللحام بعد ما كانت عند فني تاني وصلحها ودغري عطلت، وللأسف الإصلاح ما كان بالشكل الصحيح. الموسفيتات مثل ما احنا شايفين مركبة بأنواع مختلفة ومعنا طقم كامل، وهالشي أكيد بيأثر كتير على كفاءة الجهاز وبيخلي الأعطال دايما تتكرر بسرعة. بهالمجال أهم قاعدة الإصلاح لازم يكون مدروس وبقطع أصلية متطابقة مو ترقيع، لأنه التوفير اللحظي ممكن يكلف الزبون عطل أكبر أو حتى يخسر الماكينة كلها. نصيحتي لأي حدا بيدخل عالم الصيانة: خلي شغلك نظيف واحترافي، لأنه اسمك وشغلك هني راس مالك الحقيقي. مثل ما شايفين هي جربنا ماكينة اللحام بعد ما ركبنا طقم موسفيتات، والحمد لله رب العالمين الماكينات تمام وأمورها بالسليم.